متابعي قناه فاطمه تيتيم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي علاجيه، مكوناتها بسيطه جدا. وطبعا هي وصفه للسعال او الكحه. حنا دابا في موسم ديال الخريف وكيتشونجا الجو. الوليدات خصوصا الوليدات الصغار كيتصابوا بالكحه. انا بنتي ما كتبغيش ليا الدواء وكنفضل انني نعطيها هذه الوصفه. هي صحيه وما كتضرش ومفيده للكبار والصغار. وقبل ما نبدا معكم كنتمنى اللي مازال ما تابونا في لاشين يتابونا وما تنساوش الجيم. وطبعا غنقدم لكم الوصفه ديالنا اللي كتكون من عندنا غير الفيته وحده هانتوما كيف كتشوفوا معايا، وتكون طبعا شي الفيته صغيره، يعني باقا صغيره، ما يعني صغيره ما تكونش ديك الكبيره كاع. عندنا هنايا انا عندي العسل الحور. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش العسل الحور غادي يديروا 2 معالق ديال السنيده. انا غندير معلقه ديال العسل الحور والفتة وحده. وغادي نخدم معكم دابا. اول حاجه نقوم بها هي غنقشر الفتة ديالي. ابخي ما قشرت الفتة ديالي غادي نقوم بحكه، غادي نحكها، ندير حكاكه، غنحكها في حكاكه. وطبعا بالنسبه الفتة من المفضل تكون بيضه كيف شفتوها معايا، تكون ديك البيضه اللي نصها موف. غنقوم بالحكه ديالها غنحكها. من بعد ما حكيت الفتة ديالي نتوما كتشوفوا معايا، دابا غادي نعملها في شي انيه اللي غادي نخدم فيها. راه وصفه سهله جدا. ودابا غادي نضيف ليها ملعقه ديال العسل الحور. بالنسبه للناس اللي ما تتوفرش العسل الحور يعملوا 2 معالق ديال السنيده. انا غنعمل معلقه ديال العسل الحور لحقاش هذا العسل مجهد بزاف. بسم الله. هكا غنحركها بهاد المعلقه وغنخلي هاد اللفت ديالي حتى طلق داك المحلول او الماء اللي غنطلقوه، هو اللي غادي هو النتيجه ديال الوصفه ديالنا. وطبعا كاين الناس اللي تيشدوا الفتة، غادي كاين الناس اللي تياخذوا الفتة وتيحفروها وتيديروا لها العسل من الوسط، ومن بعد تيهزوا داك المحلول اللي تيبقى او داك السيرو اللي تيبقى لداخل هو اللي تيشربوه. داك الماء اللي تيطلقوا اللفت تيشربوه. هنا بالنسبه لهذه الوصفه ممكن انكم تخليوها مده ساعتين. تقدروا تخليوها مده ساعتين تقدروا تخليوها مده ساعتين حتى 3 سوايع. وطبعا بغيتو تخليوها حتى ليله كامله تقدروا تحطوها في الثلاجه. بالنسبه لها غتخليوها ليله كامله باش تطلق داك الماء اللي فيها كامل، غتخليوها في الثلاجه ساعه ولا ساعتين، تحطوها في شي جانب حتى طلق داك الماء ديالها. ونرجعوا باش نكملوا معكم. هانتوما البنات من بعد ما خليت الوصفه ديالي خليتها انا غير مده ساعتين، خليتها غير ساعتين. هانتوما كتشوفوها هي طلقات ليا شويه د الماء لحقاش انا محتاجاها دغيا ما يمكنليش نخليها اكثر من هذه المده. اما في حال عندكم الوقت تقدروا تخليوها اكثر من هذه المده. وكيف كتشوفوا معايا هذا الماء هو اللي كناخذوه. نتوما غادي نصفيه معكم بلاتي. هانتوما البنات نصفيه في هذا الكويس، ندير صفايه ونبدا نصفي. بنفس الطريقه نبدا هكا نبرك عليها ونصفي. بالنسبه للناس اللي ما كيتوفرش عندهم العسل يمكن لهم يخدموا السنيده. وبالنسبه للناس اللي تعجبهم اللي باغيين يجي حلو واخا تضيفوا العسل غير ضيفوا معاها معلقه ديال السنيده. الناس اللي ما غاديش ياخذوا لهم ولادهم الا لا كان حلو بزاف يزيدوا شويه د السنيده مع العسل. نتوما كيف كتشوفوا معايا الطريقه راه سهله جدا. وطبعا تقدروا ديروا لهم هاد الوصفه
3 ايام هكا. الا قدروا يشربوها بالنهار عطيوها بالنهار وبالليل، عطيوها لهم بالنهار وبالليل. عطيوهم 2 الخطرات كاع في النهار، يعني وحده عطيوهم معلقه الصباح معلقه بالليل من يبغيو ينعسوا. ما بغاوش ديروها بالليل ملي تتكون الكحه، لحقاش كيكحوا بزاف غير بالليل ملي تيكونوا ناعسين. غتعملوها لهم غير بالليل، تعطيوهم معلقه راه ما غضرهمش. اللفت فيه فوائد عديده، كيف قلت لكم هاد الوصفه تنفع ليكم وتنفع لوليداتكم. نتوما هاكا وصافي، حنا وجدنا الوصفه ديالنا. هانتوما البنات هي الوصفه ديالنا، شفتوا شحال خرجت ليا. انا كيف قلت لكم خليتها غير مده ساعتين. بالنسبه لهاد الوصفه فهي يعني وصلنا معكم للنهايه. هذا هو الحلول اللي تيخرج لينا في الاخير. طبعا يا البنات نتمنى ان هذه الوصفه تنال اعجابكم، انكم تجربوها وانها تنال اعجابكم. وطبعا الى عجبتكم ما تنسونيش من لي لايك ديالكم ومن التعاليق، وطبعا اللي مازال ما تابونا في لاشين حبابي عندي. وان شاء الله الى وصفه قادمه، والى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله. هانتوما البنات من بعد ما خليت الوصفه ديالي، خليتها انا غير مده ساعتين، خليتها غير ساعتين. هانتوما كتشوفوها هي طلقات ليا شويه د الماء، لحقاش انا محتاجاها دغيا دغيا، ما يمكنليش نخليها اكثر من هذه المده. اما في حال عندكم الوقت تقدروا تخليوها اكثر من هذه المده. وكيف كتشوفوا معايا هذا الماء هو اللي كناخذوه. نتوما غادي نصفيه معكم بلاتي. هانتوما البنات نصفيه في هذا الكويس، ندير صفايه ونبدا نصفي بنفس الطريقه. نبدا هكا نضرك عليها ونصفي. بالنسبه للناس اللي ما كيتوفرش عندهم العسل يمكن لهم يخدموا السنيده. وبالنسبه للناس اللي تعجبهم اللي باغيين يجي حلو، واخا تضيفوا العسل غير ضيفوا معاها معلقه ديال السنيده. الناس اللي ما غاديش ياخذوا لهم ولادهم الا لا كان حلو بزاف يزيدوا شويه السنيده مع العسل. نتوما كيف كتشوفوا معايا الطريقه راه سهله جدا. وطبعا تقدروا ديروا لهم هاد الوصفه 3 ايام هكا. الا قدروا يشربوها بالنهار عطيوها بالنهار وبالليل، عطيوها لهم بالنهار وبالليل. عطيوهم 2 الخطرات كاع في النهار، يعني وحده عطيوهم معلقه الصباح معلقه بالليل من يبغيو ينعسوا. ما بغاوش ديروها بالليل ملي تتكون الكحه، لحقاش كيكحوا بزاف غير بالليل ملي تيكونوا ناعسين. غتعملوها لهم غير بالليل، تعطيوهم معلقه راه ما غضرهمش. اللفت فيه فوائد عديده، كيف قلت لكم هاد الوصفه تنفع ليكم وتنفع لوليداتكم. نتوما هاكا وصافي، حنا وجدنا الوصفه ديالنا. هانتوما البنات هي الوصفه ديالنا، شفتوا شحال خرجت ليا. انا كيف قلت لكم خليتها غير مده ساعتين. بالنسبه لهاد الوصفه فهي يعني وصلنا معكم للنهايه. هذا هو الحلول اللي تيخرج لينا في الاخير. طبعا يا البنات نتمنى ان هذه الوصفه تنال اعجابكم، انكم تجربوها وانها تنال اعجابكم. وطبعا الى عجبتكم ما تنسونيش من لي لايك ديالكم ومن التعاليق، وطبعا اللي مازال ما تابونا في لاشين حبابي عندي. وان شاء الله الى وصفه قادمه، والى اللقاء.